صلى الله على محمد، صلى الله عليه وسلم. محمد أحمد حامد محمود، قاسم عاقب فاتح شاهد، حاشر رشيد مشهود، بشير نذير داع شاف، هاد مهد ماح، منج ناه، رسول نبي أمي تهامي، هاشمي أبطحي، عزيز حريص عليكم رؤوف رحيم. طه مجتبى طاسي، مرتضى حامي، مصطفى ياسين، أولاد مزمل ولي، مدثر متين، مصدق طيب ناصر، منصور مصباح عامر، حجازي نزاري، قريشي مضري، نبي التوبة حافظ، كامل صادق أمين، عبد الله كليم الله، حبيب الله نجي الله، صفي الله خاتم الأنبياء، حسيب مجيب شكور، مقتصد رسول الرحمة، قوي حفيظ مأمون، معلوم حق مبين، مطيع أول آخر، ظاهر باطن، يتيم كريم، حكيم سيد، سراج منير، محرم مكرم، مبشر مذكر، مطهر قريب، خليل مدعو، جواد خاتم، عادل شهيد، رسول الملاحم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.